الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شرف اللغة العربية فجعلها لغة القرآن وأنزله بأشرف اللغات وأفصح اللهجات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفصح العرب لسانا وأبلغهم بيانا. أما بعد، يا عباد الله، ما أعظم هذه اللغة العربية التي نزل القرآن الكريم بها، فهي شعار الإيمان اختارها الله تعالى وعاء لشريعته ولغة لأفضل رسله صلى الله عليه وسلم، فالعناية بها من أفضل القربات والاهتمام بها من أولى الأولويات. وقد نص العلماء على أن الاشتغال بعلومها يحصل به الأجر العظيم والثواب الجزيل. أحبتي في الله، من أراد معرفة مراد الله تعالى فلا بد له من معرفة اللغة العربية معرفة دقيقة حسب مدلولات ألفاظها ومعانيها ومبانيها. فالنحو هو من هندسة بناء الجملة، والصرف هو هندسة بناء الكلمة، والبلاغة هي حسن البيان وفصاحته. إذن لا بد من إتقان اللغة العربية حتى نفهم القرآن والسنة المشرفة من عقائد وعبادات ومعاملات وأخلاق. وقد ربط الله تعالى بين اللغة العربية وبين الدعوة، فقال تعالى: كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وكما ربط القرآن الكريم أيضا بين اللغة العربية وبين التقوى، فجعل اللغة العربية سبيلا إليها، فقال تعالى: قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. إخوتي الكرام، حينما تذكرت قوله تعالى فحاولت أن أطبق هذه القاعدة الربانية على نفسي، على من حولي، على مجتمعي. أين لغة القرآن؟ عن ألسنتنا تشاكست الحروف واختلطت، أصبح المجتمع يعرف الكلمات الأجنبية ويعلم معانيها العديدة، ولا يعلم معنى كلمة مكتوبة في مقال ثقافي باللغة الفصحى. هنا أقف وأصرخ لذاتي: أين انتمائي للغة القرآن؟ وكم هو مؤلم حينما أكون في بلاد عربية إسلامية ولا تكون لغتي هي العربية الفصحى. نحن ارتكبنا أعظم فزع على هذه الأمة، ألا وهو تخلينا عن لغة الضاد. أين نحن عن خليل بن أحمد وسيبويه والكثير من العلماء الذين استقبلوا اللغة العربية بحفاوة وإكرام، واعتزوا وعززوا في قلب الصغير والكبير حب تلك اللغة العظيمة. أيها الإخوة، في زمن مضى حينما كنا سادة العالم كان غيرنا يفتخر بالتحدث بلغتنا، ولكن اليوم نحن المسلمون عربا وعجبا قد تركناها. هي لغة المسلمين رجلا امرأة شابا هرما ثقافة وعلما، وهي لغة عالمية لا حدود لها زمانية ولا مكانية تحصرها. كلما ازددنا تمسكا بها ازددنا رقيا وتطورا، واللغة العربية ستبقى شامخة جليلة عظيمة، وستبقى لغتنا الأولى. يا معشر العلماء ويا معشر الطلاب، مسؤوليتنا عظيمة تجاه اللغة العربية، فيجب علينا أن نضع برامج تطويرية للغة العربية، كما وضعنا اليوم بمناسبة الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية. كما يجب العمل على تقدمها والوصول بها إلى أن تكون اللغة الأولى في العالم، وأن نعد الأساتذة المؤهلين المحبين للغة ليقوموا بمهمة تدريسها وتعليمها، لأن هذا النوع من الأساتذة سيتفانى في الخدمة هذه اللغة ويضحي من أجلها. وأخيرا أرجوكم أن نحرص على إعلاء شأن اللغة العربية بالحديث بها فيما بيننا وبتعليم أبنائنا، ولنجعل اللغة العربية صاحبة مكانة لائقة في ميدان التعليم. والسلام عليكم ورحمة الله.